عليكم. بالنسبة لهذه الناس اللي غيدوزوا الاحصاء، donc الناس اللي غيدوزوا في 2024 راه غتاخذوا هذه الشهادة اللي هي شهادة تقديرية كتخص يعني خاصة بالمشاركة في الاحصاء العام للسكان والسكنى. بحال مثلا الناس اللي خداوها في 2014 راه هي ديال الشكل هذه، يشهد المدير الجهوي هذه طق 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 المندوبيه الساميه. راه غير مسحت هادو الاسماء يعني باش ما تبانش، غير باش تاخذوا فكرة وصافي. donc هذه الشهادة كتبقى عندكم، مثلا دفعتوا لشي concours ولا شي حاجة كتدفعوها مع انك تكون عندك يعني des expériences عكس انا اللي ما عندوش، donc كتزادك في ال CV ديالك حتى هذه. المهم هادي وراه كاين يعني كاين يعني ماشي زعما تقولوا ان تحقروا راه ما عندها والو او لا ما كتفيدك في والو. donc هادي راه غتفيدك بزاف د الحوايج، مثلا غيدفعوا للتعليم او دا غيدفعوا للامن الوطني او لا غيدفعوا، donc كتكون ان يعني عندك des expériences انك خدمتي وهاد السيد انه راه قادر يخدم في هاد الخدمة مثلا او لا قادر يدير بزاف د الحوايج. donc هذه كفكرة وصافي باش تعرفوا ان يعني راه الاحصاء انه زعما ما فيه والو او لا زعما ما غادي يعطيكم حتى شي حاجه. راه في الاخر غتاخذوا هاد الشهادة اللي هي كتكون على هاد الشكل هكا، ونتمناو انها تكون زعما انها عندها بحال نشوفوا عندها افاده اكثر للمترشحين اللي غيدوزوا. واللي déjà عنده هاد الشهادة يحاول يشارك معنا يعني باش دفع يعني دفع لشي concours ولا شي حاجه، واش تقبل، واش كتلعب دور كبير هادي الى اخره.